ما فما اسونديا عندكم باش نطيح قدو، باش نجي نكسر لك كرايمك تو. اسونديا. يا بابا بعد على جد بابا. قلت لك عندكم بالله مكسر. واش بيك انت غادي تكحل هكاكا؟ يتنحى عاد ولا خي لابس تيكو oversize، قال شنو عميق. هدي روحك صندية، هاي خلينا نبدل لكم الجو. حبك يطرشق في قلبي. طلعت لها. شيكا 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 شيكا. خلاني نتقلع، خلاني نتقلع. والله بس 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 حصلوك، بس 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 حصلوك. هيا تقعد، اسمع كعبة الفيانة، تقعد، هيا زيد قرق زيد. عزلوك اجي لنا. باهي بركة، هاني جاي. عزلوك ملا اسم، لقطات يسميوهم مينوش وتوتو او انا مسميني عزلوك، ملا مجبر مش بلاصتي هذي. اسمعني، ما جاي ما كلتش تجيبها لي للفرشة، الواحد ناقص نوم ولا فايدة. تي مخرج قالوا في الفرش تحرك ورايا. لقمة السدينة صعيبة والحبس للرجال صاحبي، بلي ما عادش تعاودها لوخ الكلوشات هذه من الجامع لشكون قال الحبس للرجال. طيحت له قدو. اتحرك قدامي يكبس. طالعوا التيلة هابطوا التيلة، طالعوا التيلة هابطوا التيلة. جويات سيبني، خلنا نشطح، سيبني ما نشطحش انا، ما انا معناه ما نشطحش والله. انت نشد جويات. صندية، صباح الخير. شنيا حديدة جويدة تحب تفطر كوكيت؟ اي با حط وحدك يزحي بلا زلعة. تي نفدلك عليك، تو نحط لك تاكل، اما لحظة نكمل نحط الفطور نتاع الجماعة وبعد تو نتلهي بيك. قعدت لهي كان بالمكلبة حتى يزح القاعة، نظفت الماء مسحتها بيك. خلينا نكمل اللي في ايديا. لحظة لحظة، ده شنيا؟ زيد غزلي انتي، ما لقيت لشكون نغزر. اني تذكرت، العزلوك اليوم ما يجم، مش باش نحط له ياكل. سيبني عليه. صندية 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 شوية. لطف باش تهبلوني، زعما القطوس مش هي؟ هاني شديت عبتي السس، تو نمشي بالساقة نتخبى لوحدها. هاي جاية، خلينا نتخبى. ايوا ما لقات وقتاش تتنحى الكازي. ها عزلوك الدبوز متخبي وراك، مش انت متخبي وراك. اني شديتك يزحي، وين غبر؟ زعما في الكيس الاخر. هيا قلنا السلام عليكم. المرة جاية تصبر شوية باش نخدم عندك، والشهية اللي تاخذ فيها تبلها وتشرب ماها. زعما خرج الفار ولا حيت؟ اهلا، شد هاو الفطور، حتى انت نفس اللي قلته لاختك. اش قلت لها؟ بالله بعد عليا، كان جاي يهمك راك عرفت. مناظر متعوضني من لا دار. دي وين مشي السخطة؟ هيا صباح الخير، ادخل. وعليكم الصباح الخير. شنيا صبحة الذومة؟ كان مش عاجبك حط فطورك وحدك. شنيا هالخلق هذا حيت يكون طيب لهم لحد قالي فيه معايشك. يزحي خش بحمار.